كل شيء بان لي ياك انا نسقط هذا الشيء ياك هي الانتغرال اللي تكون الانتغرال i من 1 حتى ل 2 x moins 1 ln x dx. قلنا une intégration par partie فين تنخدموا بها الا كان عندنا ان برودوي الا كان عندنا ان برودوي وتنحطوا u de x من عندنا وتنحطوا v prime de x فاهمين فوالا ملي تيتلاقى لنا ln مع اي حاجه ln هو الاول هو u de x والاخرى الفاكتور الاخر اللي هو x moins 1 تنحطوه v prime باين فهمتي امبليك غادي نديرو u prime de x اشنا u prime دونك تندير لا ديريفي ديال ln اللي هي 1 sur x الاخرى تنديرو فونكسيون بريميتيف يعني تنحيدو غران f تنحيدو هاد بريم تنديرو غران f بحال قلنا دي بوتيت f غران f هنايا هي v de x ايغال اشنا لا فونكسيون بريميتيف ديال x moins 1 لا 2 x carré sur 2 x au carré sur 2x حتى نبدلو تجيبي تقولي ها هي x au carré sur 2 moins x علاش حيت فونكسيون بريميتيف ديال ان نومبر تلصقو مع x فونكسيون بريميتيف ديال فونكسيون بولينوم تنزيدو واحد لا بويسونس تنقسم على البويسونس الجديده واش دابا هادي اف صغيره ولا اف كبيره لا هادي اف صغيره اف كبيره ديالها وهادي بوتيت اف هادي بوتيت اف بريم صافي مورا هاد ليطاب قلنا تنديرو تنشدو تنديرو هذا برودوي فوالا هذا في هذا اي فوا في و في فوا او بريم وتنجي تنحطهم هنا في واحد لاكولاد تنجي تندير اي دو اكس فوا في دو اكس اللي هي اكس او كاري سور 2 موان اكس فوا ال ان اكس في الضرب هانيه هذا راه الضرب صافي باين حتى لهنا وتنجي هنا تندير في دو اكس فوا او بريم في دو اكس فوا يلا اللي هي اش هي 1 sur x فاكتور x au carré sur 2 moins x عافاكم علاش ندير هاد لي زاكولاد باش الا كانت شي حاجه تنسامبليفيها بحال هاد u de x fois v de x ما تنسامبليفيهاش تنخليها كما هي باغ كونطخ هادي اللي هنا هاد التحتانيه اللي فيها u بريم نحاول ما امكن نشر ونسامبليفي حيت هادي ما نقدرش ندير لا فونكسيون بريميتيف وهي بحال هكا دونك سي نشر تعطينا هي 1 sur x fois x au carré sur 2 moins 1 sur x fois x بنختزل هذا مع هذا بلاتي للنشر هذا في هذا مو هذا في هذا ديما ندير قاصين ديما وبنختزل هاد x هذا مع هاد x وتعطينا هي اش x sur 2 moins 1 عاد مورا ترجع للانتيغرال الاولانيه اللي عطاوني اي اللي هي الانتيغرال من 1 حتى ل 2 x moins 1 ln x dx هاد الانتيغرال ايغال هاد الانتيغرال ايغال تندير دو كروشي موان اون انتيغرال اكس مو اش نجي تنحط هنايا هاد لو برودوي اللي حتى وحده فيهم ما فيه بريم دونك هي اش هي اكس او كاري سور 2 موان اكس عافاكم لي بارونتيز ما تنساوهمش الين دو اكس من 1 حتى ل 2 هنا راه حتى ل 2 هذا حتى ل 2 الثاني خصنا نديرو حتى ل 2 من 1 حتى ل 2 اكس وبنجي ندير x sur 2 moins 1 dx حتى هنا حتى ل 2 ونخلي هذا اونتر كروشي هي x au carré sur 2 moins x دوك لي كروشي الاولين نعاودو الاولى هادو اللي ما فيهمش بريم هاد البرودوي ما فيهش بريم نعاودو واخا نعم لا مازال ما عادش نعاودو بدو تندير فونكسيون بريميتيف ديال هادي فوالا ندير فونكسيون بريميتيف ديال هادي اللي هي اشنو هي فونكسيون بريميتيف ديال هادي 2 x au carré sur 4 ها هو زدت واحد لا بويسونس وضربت المقام في هاد 2 هي 4 موان x ولا هنا دو كروشي بحال تندخل كلشي في ان سول كروشي هذيك اكس بتمشي مع اكس هي لا مازال ما كاين باغي تمشي مع اكس هذيك المهم كندير اكس لا هذا باش نوريك واش بغيت دير x au carré sur 2 moins x ln x moins هذا كله يعني اونتر بارونتيز ولا كاع بغيتي واحد القضيه نقدر نقلب لهم كاع هادو الاشاره نجي ندير هذا موان اكس او كاري سور 4 بلس اكس اخر ايطاب اللي بقات لنا هي ديال التعويض هذا قاصح شويه حيت دخلنا موان على هذا وموان على هذا صافي باين
ماشي شحال نقرت في الوطني 2 بوان. غادي نعوض دابا ب 2 2 au carré sur 2 moins 2 ln de 2 moins 2 au carré sur 2 plus 2 moins ودابا تنعوض ب 1 بطاطسنا هي 1 au carré sur 2 moins 1 ln de 1 moins 1 sur 4 plus 1 حتى ما تعاود تجيب هنا عوضت ب 2 بدو ب 2 وهنا عوضت بواحد اش بطاطسنا هادي بطاطسنا هي 4 هذا هو 0 نعم ماشي مشكل هذا بطاطسنا 4 نفس هذا سطر واحد 4 على 2 هي 2 ناقص 2 هي 0 مضروبه في هذا مشى هذا 0 بحالو الين دو 1 بغيت بطاطسنا 0 بتصير هنا اش بقى لنا بقى لنا 4 sur 2 وعندك الين دو هذا 4 sur 4 نعم وعندك الين دو مشى الين دو هنا شي تاع الضرب هذا 0 مضروب في هذا بطاطسنا هي موان 2 موان 2 بيسونس لا هي 4 على 4 هي موان 1 عطينا موان 1 ياك موان 1 بلس 2 غنحسبوها ديريكت صافي هي بطاطسنا هادي بلس 1 sur 4 بيدخل على هذا بلس 1 sur 4 موان 1 موان 1 هي موان 2 بلس 2 بيمشي هادشي كامل غتبقى لنا 1 sur 4 لا طويله هادي خصكم تعاودوا هادي لا هي الانتيغرال اش من 1 حتى ل او ln اكس دي اكس هادي تيحطوها بزاف في الامتحان الوطني فهمنا تيحطوها هادي بزاف زوينه هي اكس او اكس دابا نعاودوها حتى نديروها هنايا اش خصنا نديرو يو دو اكس خصنا نديرو في بريم دو اكس ايكال يو دو اكس راه باينه هي ln اكس دار 2 استاذ اخرى لا الاخرى ما نديرهاش بحالها الاخرى باش تفهموا هادشي كي درنا لها الاخرى صافي مزيان قلنا عندنا ان برودوي شحال عندنا فاكتور عندنا دو فاكتور واحد ياك عندنا واحد ما الين واحد ما تيبانش دونك فوالا حيت عندنا سي ان برودوي قلنا في الاول الانتيغراسيون بار بارتي عندها علاقه برودوي دونك ملي خديت الفاكتور الاول شنو الفاكتور اللي ما تيبانش هو واحد امبليك يو بريم دو اكس ايكال 1 sur x implique بطاطسنا v de x égale à x اييه وبغينا نديرو x ln de x هي u de x fois v de x دونك هذا فوا هذا اللي هي x x ln x وتيبقى لنا البرودوي الاخر v fois u prime v de x fois u prime de x اللي هي h هي x fois 1 sur x قلت لكم هنا خصنا نديرو سامبليفيكاسيون يعني خصنا نختزل اللي هي 1 موراش خصني ندير الانتيغرال نعاود ندير الانتيغرال الاولاني من 1 حتى ل او ln دو اكس دي اكس ونجي موراها ندير دو كروشي هما الاولانيين موا من 1 حتى ل او من 1 حتى ل او ندير هاد لو برودوي هو الاولاني اللي هو اكس ln دو اكس فوالا وندير الاخرى ندير فيها 1 دي اكس ما تنساوش هاد دي اكس صافي وبعد عطينا هي اش هي اكس ln اكس من 1 حتى ل او موا شي مشكل فين كاينين هنا فوالا تندير فونكسيون بريميتيف ديال هادي لا واحد خطأت في الحساب بريميتيف تاع واحد ماشي داك جوج بريميتيف ديال واحد هي اكس ونجمعهم كاملين هنايا في الوطني تعطيك ريزولتا دي اكس لا هنا ما باقيش نكتبوها نقدر دابا نجمعهم كاملين في نفس الكروشي صافي نقدر نجمع دابا كلشي في الميم كروشي وبنعوض موا وهي او ln او moins e بعد عطينا اخرى 1 ln 1 moins 1 هادي هي 0 هادي بعد عطينا او ln او هي هي نفسها على شيت او فوا 1 هي او moins او moins مع moins هي بلس 1 هادي 0 بعد عطينا هي وحنا حسبنا هذا الانتيغرال فهمتش ديك او ln او مو او ln او ln او هي شحال هي 1 او فوا 1 هي شحال هي او يا او دونك او moins او صافي جوج مرات صافي باش يجيك ساهل ماشي هذا زو. الين او هي او هي 1 هي وديك تعاود وديك ولكن خاصنا نبقى نعاودو مع لا خصهم يبقاو تيتعاودوا بزاف ديال المرات هادو يحفظها ماشي انا ما عاودتهمش ما خدمنا اش هادو عوضنا اكس ب او دونك كنخليو ديك اي صافي بين حتى لهنا نتوما في الوطني الا فاتوا تعطاوكم الريزولتا ديال الانتيغرال نحط هنايا غير نغومبلاسي ونحط لهم الريزولتا شوف سمعتوني ولا سمعتونيش زاد علاش زدنا اكس في الاول ماشي زدنا اكس درنا ان برودوي هذا فوا هذا سمعتوني يلا انا نعطيكم الفينيش ديال هادشي تيبان لي محل لي بروبابيليتي اليوم شوفوا هنايا
بلا ما نصحى صافي باينه. اش دايرين بعد العشاء؟ غندوزو لواحد ليكزومبل واحد اخر. ردوا البال تيخصني نخدم بهذا الريزولطا هذا، نخدم به سيتادير عندي الحق نفرق لانتيغرال من 1 حتى ل او 2x moins 1 sur x plus دابا 2 صافي خرجناه ياك. ln x dx. هذه واحد الطريقه اخرى تحطوا بها الامتحانات. ايغال تنفرقوا اون فوا حسبنا لانتيغرال ديال ln دو x، دونك خصني نفرق عند ln دو x هنا. كيفاش غنزيد تنفرق؟ تندير دوز انتيغرال من 1 حتى ل او، تنشد هذه كامله 2x moins 1 sur x وتنسد بالدي اكس. دونك تنفرق، دونك تنعاود نحل اون اوتر انتيغرال من 1 حتى ل او تيبقى دائما من هنا حتى لهنا 2 ln x دي اكس. اش هي الانتيغرال؟ تيعطيهم بحال هكا، حيت دابا حنا خدمنا كاع داكشي اللي لونسومبل ديال التمرين كيفاش داير. انا غنعطيكم شي تمارين تشوفوا كيفاش. ردوا البال حنا حاسبين الانتيغرال ديال ln دو اكس وعندنا نومبر فوا ln دو اكس هكا. نقدر عاوتاني هاد لو نومبر نقدر نخرجوه على برا من 1 حتى ل او 2x moins 1 sur x dx plus 2 l'intégral من 1 حتى ل او. واش نحسبنا لا هي في فوالو؟ لا والو، هادي ما كاينش ديجا، هي حسبناها. هذا كنا خدمنا خدمناه في لاكلاسيك، هذا ديجا حسبناه بديك في او يو. هذاك الشيء هادي كيسيون مورال. نسولك عليه قبيله، لا قلت لك واحد الطريقه ثالثه. هذا انتيغرال سامبل شحال لا من نقطه تلقى على نقطه، فهمتي؟ الا جمعنا هذا الشيء نلقاو 3 بوين. هاد الانتيغرال ديجا حسبها. شحال دابا سوا قلنا؟ هي 1، دونك عطينا 2 فوا 1 صافي باين. دونك اشنو هي؟ من 1 حتى ل او 2x moins 1 sur x dx plus 2 fois 1. هذا عطيناه باتساع. يبقى لي هاد الانتيغرال انتيغرال سامبل. اش غندير؟ فونكسيون بريميتيف ديال هادي غران اف ديالها هي 2x au carré sur 2 بحال هاد moins ln x. اييه خدمه عاديه، لا خدمه عاديه بلس 2. بغيت نختزل هذا مع هذا اش بيبقى ليا؟ اكس او كاري هي x au carré moins ln x من 1 حتى ل او بلس 2. ونعوض هاد 2 ما باقيش تنوصل، تيبقى هكا. دابا غادي نغومبلاسي نديرها هما دو بارونتيز بلس 2 بلس 2. عطينا هي او au carré moins. ما تنديرش داك اكس فوا في اكس. لا انت ما مساليش، ولا حنا نصلحوا هادشي. راه قلت لك انا راه من قبل انا معاك. moins ln de e فهمتيني؟ moins تنعوض ب 1 1 au carré moins ln de 1. واني بغيت نحسب، بغي يمشي هذا في حالته بيعطينا هي او au carré moins 1. هذا هو moins 1 ln de e هو 1 moins 1 مشات في حاله هذيك بلس 2. بغيت نمشي هادي مع هادو كاملين حيت moins 2 بلس 2 هي او au carré. فهمنا؟ دونك الا عندي ديجا حاسب شي انتيغرال وبانت لي هنايا، بانت لي لداخل، نفرق الانتيغرال ونمشي نعزلها بوحدها باينه شي حتى لهنا. فهمت هادشي؟ انا حسبت ندير بحال هكا. لا هذاك الشيء كنت تهضر. سمعت ليك استاذ والله. بحال نعطيكم ان اوتر اكزومبل تقادو راسكم. بحال حساب اللي كتبنا استاذ دابا اكزرسيس. واش هذا وي هذاك اللعبه ما تنسجلوا هادشي. قلنا غادي نفرقوا في هاد البلاصه. علاش؟ لان حنا ديجا حاسبين اكس او اكس دي اكس. دونك اش تنفرق الانتيغرال، حليت الانتيغرال من 0 حتى ل 1 4 اكس بلس 1 وتنسد بدي اكس موان الانتيغرال من 0 حتى ل 1 اكس او اكس 3 3 الله يعطيك الصحه 3 اكس او اكس دي اكس ونعوض ولكن كنحسب من 0 حتى ل 1. لا لا هادي ديجا حاسبين اكس او اكس غنخرجوا 3 من 0 حتى ل 1 اكس او اكس دي اكس. هذا شحال بغا يعطينا هاد الانتيغرال 1. دونك هي اش هي الانتيغرال من 0 حتى ل 1 4x plus 1 dx moins 3 fois 1 صافي. وهاد الانتيغرال كي غندير تحسبها فونكسيون بريميتيف من 0 حتى ل 1 هي 4x هي 4x au carré sur 2 plus x moins 3 ويمشي هذا مع هذا وتعطينا هي اش 2x au carré plus x من 0 حتى ل 1 moins 3 وغادي نرومبلاسي ها هما 2 بارونتيز موان 2 بارونتيز موان 3 وتنعوض هنا فاهمين. تنعوض بتعطينا هي 2 فوا 1 او كاري بلس 1 والاخرى بتعطينا 0 بلس 0. وي شنو هو المشكل؟ وي دابا تنديرو نفس الطريقه هذه كما تنحسبوش يو في. لا يو شوف واحد القضيه يو في
اي هي وديك في بريم الا قال لك اون انتغراسيون باغ بارتي ياك لا كيسيون الاولانيه درناها بها قال لك انتغراسيون باغ بارتي خدمنا هادي باش يو في يو في ما كاينش انتغراسيون باغ بارتي ما كاينش يو في صوتو علاش حيدنا هاد الثلاثه علاش عزلنا ماشي حيدنا ثلاثه حنا عزلنا هذا اكس او اكس حيت هو ديجا حاسبينه في السؤال اللي قبل منه وخرجنا ثلاثه حيت عندنا ان برودوي 3 فوا هذا وهذا ديجا حاسبينه شحال عطانا 1 دونك هاد الانتيغرال نقدر نعوضها ب 1 وهاد الانتيغرال تبقى اون انتيغرال سامبل صافي اللي هي هادي شحال هي 3 موان 3 اللي هي 3 هي اللي هي 0 هاد الانتيغرال ايكال 0 صافي بين حتى لهنا